مراته لما كانت بتسلم على صاحبتها جوزها بيبص صاحبتها دي وامه بتشوف امه بتتصدم، وبعد ما بيمشوا امه بتتعصب وبتقول له انت بتخون ميان، وبقول لها لا ما تفهميش غلط، وبتقول له امال ايه الشفايف الحمراء اللي على بقك دي، وبتعمل نفسها بتحضنه وبتاخد تليفونه وبتقول له انا دلوقتي هدخل على الرساله واتاكد من كل حاجه، وبتيجي مراته بتقول له ايه الشفايف اللي على بقك دي، وامه بتلحقه وبتقول لها ان هو لسه واكل فراوله، وبعد شويه بيكلم حبيبته في التليفون وبيعرفها ان امه عرفت، وبتدخل امه وتسمعه بيكلم حبيبته وبيقول لها ان احنا لازم نسرق كل فلوس العيله ونحولها على حسابي ونهرب بالفلوس انا وانتي، وامه بتتصدم من اللي سمعها وبتقرر هي بقى تقلب الحكايه عليه، وبعد ما بتمشي امه بيقول لها خلاص النهارده اجيب كل الفلوس ونهرب انا وانت بره البلد كلها. بعد كده هم قاعدين ياكلوا امه بتقول له انا محضر لك مفاجاه تعجبك، وبيقول لها مفاجاه ايه، وبتقول له ان المفاجاه جايه خلال دقايق بسيطه، وفجاه دخلت المفاجاه اللي هي حبيبته الثانيه وبتزعله قدام مراته وبتقول له ان انا ابعت لك فلوس عشان نهرب انا وانت بره البلد كلها، وفي الاخر ما ترضاش يرد عليا وشكلك سرقت الفلوس، ومراته بتكون قاعده مش فاهمه حاجه وبتقول له ايه اللي بيحصل، وبقول لها ايه ده انا مش عارف انت بتتكلمي على ايه، وبتقول له الفلوس اللي انا سرقتها لك وبعتها لك عشان نهرب، والفلوس من ساعه ما جات لك وانت حاططني على الحظر، وبتقول له انت شخص كلب وبتمشي، ومراته بتقول انا عايز اعرف ايه اللي بيحصل، وامه بتقول لها على الحقيقه وان دي تبقى حبيبته اللي بيخدعك بيها، وامه بتقول انا لفتت تليفونك لما بعتت لك الفلوس، وبتقول له تقديما ليك انا سحبت كل الفلوس اللي في حسابك في البنك، وبيقول لها ازاي تعملي كده، وبتقول له الفلوس فلوسي وانا اعمل اللي انا عايزاه وانت استخدمتها بطريقه غلط وكنت عايز تظلم مراتك وتظلمني انا كمان لما تبعد عني، وبتقول له اطلع بره بيتي، ومراته بتطلب منه الطلاق وبتقول له انا عايش مع ماما.